عليكم. دونك دوكا راح نريبوندي على كي سورتو لي كيستيون اللي تبوزاو لي بزاف لي شاك فوا يتعاودوا راح نسي نريبوندي على كلكو كيستيون. ا بروميير لي بزاف سقساوني سي وشنو هو العام اللي جاك صعيب كامل في لا ميديسين دونتير. راح نريبوندي لكم بواحد لا ريبونس قالتها لي وحده ضحكت عليها مي دوكا فهمت بلي عندها الحق. كنت دوزيام اني و بيان سور لا شارج دوزيام اني عن بالكم سقسيتها هي كان جو سي با 5 ولا 6 قلت لها اسكو شنو هو العام الصعيب كامل اسكو ابري راح تسهل ولا تصعب لا ميديسين دونتير. قالت لي وي سي فري دوزيام اني صح صعيبه فيها لا شارج. قلت لها يا ابري تسهل ومن بعد قالت لي نو ابري انتيا اللي برك لي توالفي. دونك هذه هي عندها الحق ماشي اللي تسهل ماشي القرايه اللي تسهل مي جوست حنايا اللي نوالفو هذيك لا ميثود نوالفو هذيك لا بريسيون. مي يقعد بروميير اني تقعد عام صعيب باسكو جو ماشي موالفين قالوا لنا مول باك تتهناو اوب شوكينا بالبروميير اني. دونك عام صعيب باسكو سي لا بروميير فوا نقراو بهذيك لا بريسيون. دوزيام اني علاش الصعوبه تاعها بالنسبه للناس اللي ما عندهمش ميموار مليحه سورتو حنا في عامنا كان دي كيستيون اوفرت كامل لي زيكزامان دي كيستيون اوفرت. دوكا بداو يبدلوا شفتهم كومون يديروا دي كيسيام اي تو سافا حنا كامل لي كيستيون اوفرت. و pour quelqu'un اللي ما يحبش l'apprentissage surtout l'apprentissage par cœur vraiment deuxième année parce que déjà ما ولفناش هذاك السيستم. première année c'était méthode, deuxième année c'était une autre méthode donc عفسه جديده toujours. donc هاد لي دو هما جو كروا اصعب اعوام. ابخي حنا اللي نوالفو بركا. كاينه وحده قالت لي بلي انا جو نشفى واش حفظت نشفى غير قيس ليكزامان اون فوا يفوت ليكزامان ننسى كامل واش قريت. بون حابه نقول لك بلي انت عندك الزهر باسكو كاين عباد ينساو قبل ليكزامان دونك انت او موا كنت تنساي مور ليكزامان سافا. مي بون باش نكون سيريوز العفسه علاش كاينه فايس ننساوهم فايس باش نكون ديريكتومون فايس اللي نشفاوهم هما فايس اللي نعاودهم بزاف داكور اللي يتعاودوا بزاف سوا حنا عاودناهم سوا في العوام يتعاودوا باغ اكزومبل بارودونت كي نشوف بارودونت دوزيام اني لو بارودونت لو سيمون ديسموندونت اي تو سا رومودلاج او سو اي تو تبان لك عفسه بيزار وما تقدرش تشفيها. مي كوم شاك اني نعاودو نهضروا على لو بارودونت لي مالادي تاع لو بارودونت سي بون ولي لو بارودونت عفسه تشفالها اوتوماتيكمون. باغي اوسي الفايس لي نشفاو لهم سورتو الفايس لي نديرهم في لا براتيك او سي تبداو تهضروا على كلاسيفيكاسيون لي بولبيت ولي دونتينيت اي تو وقتاش نولو نشفاوهم بيان سي كيما نهار نبداو حنا نخدموهم في لا براتيك عن بالي واش راني ندير ميم لي بروتوكول اي تو كل عفسه نشوفوها في التي بي نشفاو لها اكثر. كيفاش دوزيام اني صحاب دوزيام اني كيفاش كنتي تقراي دوزيام اني كيما قلت لكم جور توجور قرايه جور الحفاظه مي جور لي زيفور الوقت تاع واحد ما عندوش ولا ميموار ديالو دائما حيدير لي زيفور اكثر من الغاشي الاخرين. كاين اللي يقراها تمتم يدخلوا في راسو كاين اللي لازم تزيد لي زيفور ديالك باش تلحق سيغتان نيفو. وما يخلعوكمش هذوك اللي يهضروا قبل تدخل ليكزامان تسمع الغاشي لا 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 انا دوك عفايس دوك العباد هما عندهم ميموار ديالهم هكا. انت الميموار ديالي باغ اكزومبل موتريس ولا ميموار ديالي فيزوال هضرنا على لي ميموار دونك ما يخلعوكش تو سامبلومون دير ثقه في روحك دير لي زيفور اللي عليك ابري توكل على ربي. شنو هو العام الساهل كامل؟ جو كرو با كو كاين عام ساهل في لا ميديسين دونتير. يقولوا باللي troisième année c'est la moins chargée مي ما حسيتش بها باسكو حنا في troisième année درنا غراف دو 3 mois ولا جو سي با plusieurs mois كنا اون غراف تما لا شارج اون فوا دخلنا كان علينا لا شارج اون بليس ما نباليش انا جو فوا با كو troisième année moins chargée باسكو سي فري ما كاينش لي تي بي مي كاين لي تي دي و اكزامان جو بالدوبل حدير باتو ديرها تيوري وديرها في تي دي ديرها في تيوري ديرها في ماشي كيف ماشي نفس القرايه تما الدوبل تاع لي زيكزامان دونك جو سي با مي صح في 3 اني ديت لي ميور نوت اللي ديتهم وكلاسمون الهايل كامل كلاسيت بيان ميم كلاسيت بيان في 3 اني. باش نقول لكم حقا كونساي صحاب 3 اني ما تهملوش هذوك المواد ما تقعدوش مركزين غير في لي موديول اسونسيال باسكو الاخرين تقرا تدي فيهم اوكي انا بات
راديو فارماكو هادو كامل ديتيهم دي تري بون نوت، هما اللي طلعوا لي بزاف لا موين، دونك ما تحقروهمش هادوك الاخر، هما اللي طلعوكم. داكوغ. كيفاش كنت ديري اونتر لي تي بي اي لي زيكزامان اي لي كور؟ بون انا ابار بروميير اني اللي كنت نانسيستي فيها باسكو فيها بزاف عفايس تاع فهامه، شيمي، بيو ماتيريو، ماشي بيو ماتيريو، بيوستات، بيو فيزيك فيها هادوك العفايس، ميم سي تو هادوك العفايس كامل يسحقوا فهامه. دونك هادي كنت نانسيستي بروميير اني. دوزيام اني ما باليش كنت نانسيستي في الديب كامل، كنت مازالني اسيستي خطره زوج. ابخي شفت بلي مانيش نستفاد كي راني ناسيستي بزاف. كل واحد كيفاش هضرنا على هاد العفسه، شكون اللي اسيستي شكون ما اسيستيش في لا بارتي لي جازت. كما قلت لي على لي تي بي، كيما كنت بين لي تي بي دونك لي كور ما كنتش ناسيستي، ما كانت بين لي تي بي و لي زيكزامان. انا تما بين لي تي بي وبين لا بيبيوتيك. انا لو جور اللي كنت نقرا بزاف لا بيبيوتيك كان دي ساكريفيس. دونك انا عندي اكزامان وعم بالي بلي ما نلحقش، عندي ما باليش كومبيان كور لازم نحفظهم. كنت نجي من تي بي عيانه سي فري مي نجوز ديريكتومون لا بيبيوتيك، باسكو عم بالي كنروح للدار نرقد ما نوضش وما ندير والو، ابخي يحبط لي مورال نعشي في والو. دونك كيما قلت لكم دي ساكريفيس، كاين دايما لازم تساكريفي. دونك سوا تروح ترقد تريح كلش، ابخي ما يكفيكش الوقت تقرا، سوا تقرا و لي زيفور قلت لكم على حساب لي بوت اللي راكم حابين توصلوا لهم نتوما. بارفوا كي تكون لا غالب وعيان ماشي قادر لا غالب. بون بروميير اني قلت انا كنت نانسيستي، بروميير اني كنت نانسيستي ماشي كامل لي موديول مي تستفاد جينيرالمون. سا ديبون لي بروف، كاين دي بروف تستفاد منهم، لي بروف ما تستفادش منهم. اذا شفت روحك تستفاد روح، لا شوف ما تستفادش ما تزيدش تروح. وي ما دخلتش راتراباج ديت مي قلت لكم انايا قريت نقرا بيان في البروميي تريماس، دوزيام تريماس جو نقرا كيما يلزم. ابري troisième trimestre نولي مباكلي، نولي خلاص نكون بريسك طلعت لي موديول. بيان سور ماشي زيرو باسكو كان زيرو ما تطلعش العام، مي بيان سور ماشي بلي ميم ايفور، ما نديرش لي ميم زيفور لي نديرهم. دونك لي زيفور ديالي تاع العام كامل نحطهم في دو تريماس، نعيا سي فري ونجي من تي بي ونقرا وندير دي ساكريفيس، ابري نريح. كاين اللي يقسم هذاك لي فور، ما يجيش بزاف، ما يعيش روحو بزاف في الديبي، ما يعيش دوك شويه ما يقعد كاع العام هو يدير دي زيفور، ما يكملش رابيدمون. كيفاش نكون دونتيست كومبيتونت؟ باش تكوني كومبيتونت كاين دو بوين، كاين لي كونيسونس ديالك واش تعرفي اي لا كونسيونس. لي كونيسونس سوا في لا تيوري ولا لا براتيك، دير في بالكم بلي اوكي راكم تقراو ما عندكمش الوقت تزيدوا تقراو ايور، مي لازم ديجا تقرا بيان باش تكون كومبيتون، مع بالك واش راك تقرا وتكون فاهم واش راك تقرا. اون بليس كي تفكر بلي هاد العفسه راح ديرها الباسيون اوتوماتيكمون راح تزيد العفسه تموتيفيك. اوكي ماشي كيما اللي يقرا عفسه تيوريك برك. دوزيام بوين دونك قلت لكم لي كونيسونس فيها تيوريك اي براتيك، تي اوسي براتيك. من بعد ما تزيدي تخرجي تقعدي ديري دي ريشيرش باسكو تسيبي بلي عفايس قريناهم عندهم دي زاني ملي ما ولاوش يخدموا بهم. دونك شوفوا لي زاكtualité اللي كاينين دوكا في لا ميديسين دونتير. دوزيام بوين لا كونسيونس، اذا ما كانش عندك لا كونسيونس جامي ما راح تكون ان ميدسان دونتيست كومبيتون. لا كونسيونس باسكو واحد ما عمبالوش راك دير في لابوش تاع لو باسيون ديالك ابار نتا اوربي، هو يسوفي لو باسيون يسوفي يقول لك ما توجعنيش، ما باليش راك دير اوندو درتها مسيغما ما درتهاش مسيغما، لا كورون درتها مسيغما ما درتهاش مسيغما، دونك ما يقدرش يفيق بيان الباسيون. دونك لا كونسيونس ديالك هي اللي تلعب دور، اسكو تمد كامل واش عندك ولا تباكلي وخلاص، ماشي لازم تخرج ميم في لي تي بي. فوالا حنخير نحبس في هاد لي كيسيون باسكو لي زوتر جوغي يتعاودوا جوغ وعفايس ديجا قلتهم ديجا، سي بور سا ما ريبونديش على كامل لي كيسيون. اذا كش واحد نسيت له لا كيسيون ديالو ولا ما قلتهاش يعاود يبعث لي نعاود نريبوندي له ان شاء الله. بون فوالا ان شاء الله تكونوا استفدتوا، ان شاء الله نكون ريبونديت لكم ورديتكم في كامل هاد لي بارتي. فوالا تبقاو على خير، تهلاو في روحكم وقراو بزاف. سلام.